شكرا لكم أيها المغاربة على حسن سخائكم وعلى دعمكم الفني وإن كان على غير استطاعتكم، ونقول شكرا بأصواتنا الفظيعة وإن كانت لهم أصوات أجمل لكي يقولوا شكرا، سنغنيها اليوم بأصواتنا الفظيعة ونقول لكم شكرا جزيلا من الضفة الأخرى من الأصوات، من ضفة الذين حاربوا أو حاولوا أن يحاربوا بين كل فصل وفصل ودرس ودرس شيئا اسمه التفاهة، شيئا اسمه الجهل، ولو بعبرة، ولو بقول حسن، ولو بنقاش قصير، نقول لكم شكرا لكم من الضفة الأخرى.